السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي. فيديو جديد. النهارده هنعمل مع بعض السكارف بتاعنا. كوفيه تسميها زي ما انت تسميها، كوفيه سكارف تعمليه للرقبه عادي، او تعمليه سكارف العاديه ديت. هنعمل مع بعض ونتعلم مع بعض. غرزة النهارده سهله جدا، مناسبه جدا للرجال والنساء برضو والاطفال. مناسبه كمان تكون بطانيه او ايس كاب، كوفيه رجالي، ومناسبة جدا للشتاء علشان الغرزة بتاعتها مش شايفين جميلة جدا ومليانة وسهلة قوي قوي. مع بعض هنعرف الخيط لو عملناه خيط متوسط السمك هيبقى شكله احلى. لو انت عاملاه سكارف، لو عاملاه بطانيه، بفضل طبعا يكون الخيط اتخن شويه عشان يبقى سريع معاكي، بس هو بياخد خيط شويه مش كتير، بس بياخد خيط. تمام. الغرزه عشان سهله جدا ومليانه، شغلها قريب من بعضه، الغرزه متماسكه مع بعضيها، فبتاخد خيط شويه معاكي. تمام. ممكن تاخد شريطين او 3 حسب طول السكارف اللي انت عايزاه. طبعا المقاسات والاطوال انا هقولها لكم دلوقتي مع بعضينا علشان نبقى عارفين الجدول بتاع المقاسات، لو حابين تدخلوا تعملوها للاطفال او للكبار او للسيدات او الرجال عادي جدا. تمام. المقاس السن من سنة لسنتين بيبقى طول السكارف 85 سنتي، والعرض بتاعه من 8 ل10 سنتي. 3 سنوات ل4 سنوات طول السكارف بيبقى 100، ومن 100 ل120 من 10 سنتي. العرض بتاعه من 8 سنتي ل12 سنتي. طب سن 5 سنوات بيبقى الطول السكارف 110 او 115، والعرض بتاعه 8 برضو ل12 سنتي. من سن 6 سنوات ل7 سنوات بيبقى طول السكارف من 115 ل120 سنتي، والعرض بتاعه من 9 سنتي ل12 سنتي. السن من 8 سنين ل11 سنة 120 الطول لغاية 125، والعرض من 9 ل12 سنتيمتر. من 11 سنة ل17 سنة الطول من 130 ل150، والعرض من 12 ل15 سنتي. للسيدات الطول من 140 ل160 سنتي، والعرض من 12 ل15 سنتي. وللرجال من 160 سنتي ل180 سنتي الطول، والعرض 13 ل16 سنتيمتر. بكده احنا عرفنا اطوال الكوفية لكل المقاسات عشان تقدري تعمليها بكل سهولة وبساطة. هنعرف مع بعض ونشوف الغرزة النهاردة. اوريكم بس الغرزة عاملة ازاي. بصوا، شوفوا الغرزة بس عشان تبقوا شوفوا جمال الغرزة بتاعتنا. شايفين كده اهي الغرزة بالطول، يعني انا بشتغل بيها كده، بطلع بيها كده. المقاسات بتبقى من هنا من البداية اهي سلاسل، وببدأ بيها اطلع لفوق. شايفين جمال الغرزة اهي. طبعا انا عملت خيط اليزا، الخيط قطن، في نسبة قطن، بس طبعا معظم الخيوط بيبقى فيها لكرة فبتبقى تمط شوية، بس المطة بتاعتها هنا ايه بالطول. تمام. شايفين اهي الغرزة اهي. هي طبعا عدلة الغرزة كده بطلع بيها بالشكل ده، فانا شكل الغرزة يبقى بالشكل ده بالطول. تمام. اهي سكارف بتاعنا بطوله اهو. بالخطوات مع بعض هنقدر نعمل السكارف النهارده، ويلا بينا نبدأ مع بعض. طبعا انا ما اشتغلت بالسكارف ده، اشتغلت بالخيط متوسط السمك وابره رقم من 3 ل4. تمام. دي 3 اهي، بس انا اشتغلته على 3 عشان يبقى متماسك شويه مع بعض. انت ممكن تشتغليه على 4 كمان هيبقى حلو. لكن لما انا هوريكم دلوقتي هشتغل على خيط اتقن شويه عشان يبان معاكم في الصوره. احنا بنشتغل الغرز باعداد فرديه، يعني 13 15 17 19 لغايه لما توصلي للسنتي بالسنتي اللي انت بالطول العرض اللي انت عايزاه. وبنشتغل احنا طبعا بالعرض، يعني بنطلع
سوري بطول السكارف. فانتي بتاخدي العرض بتشتغليه مثلا 10 سنتي 12 سنتي. بنبدأ مثلا نعمل 1 2 غرزة 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. عملنا 13 غرزة سلسلة بالشكل ده. تمام. بنيجي بنشتغل اول غرزة لينا بنسيب نعد 1 2 وفي التالتة هنا بندخل نعمل غرزة حشو بس مش بنكملها، بنعملها زي ايه على الابرة كده، بناخد الحلقتين. تمام. بنيجي ناخد الخيط وبندخل في اللي وراها وبناخد نطلع بالخيط بالشكل ده وبنطلع منهم كلهم وبناخد منزلقة بالشكل ده. الغرزة اكننا بناخد غرزة حشو كده وفي نفس الوقت بندمجها مع غرزة نص عمود بالشكل ده في غرزة واحدة وبنطلع بيهم وبنقفل بمنزلقة عشان كمان واخدين بالنا. نيجي تاني ناخد الخيط نعمل غرزة حشو بس ما نكملهاش وبناخد الخيط معانا على الإبرة وندخل في الغرزة اللي وراها وبنعمل ناخد الخيط تاني وبنرجع بيه على الحلقات على الإبرة كده وبناخد الخيط وبنطلع منهم مع بعض بالشكل ده ومعاها منزلقة. ادي الغرزة بتاعتنا بأول صف. احنا شايفين الخطوات. تمام. بنيجي برضو في الغرزة اللي وراها بناخد الخيط على الإبرة بالشكل ده وبنيجي نلف الخيط تاني وندخل في اللي وراها نسحب الخيط معانا بقى كده 4 حلقات وبنيجي ناخدهم مع بعض ونقفلهم بمنزلقة بالشكل ده. تمام. باجي الغرزة اللي وراها باخد الخيط بالشكل ده اجي ادخل في اللي وراها كده واقفل بمنزلقة عليهم كده. يبقى انا خدت غرزة حشو وغرزة نص عمود مع بعض دمجتهم مع بعض وعملت الغرزة بتاعتي. تمام. باجي هنا في اخر غرزة وبدخل وبعمل غرزة حشو بالشكل ده. تمام. بطلع 1 2. دي خطوة مهمة جدا اللي جاية عشان كده عملت بخيط كبير او واسع عشان تقدري تشوفي الغرزة معايا وانا بعملها. ماشي. باجي هنا في اول غرزة اهي هي ديت الاولانية بدخل بيها واخد الخيط بالشكل ده. تمام. ودي غرزة الحشو بس مش بكملها. باجي في الغرزة التانية في الجزء ده يا جماعة بصوا اهي بصوا الخط دوت. باجي هنا اهي في الغرزة التانية اهي الغرزة معايا واضحة اهي شايفينها اهي. باخد الخيط وبطلع بالشكل ده اهي وبقفل بمنزلقة. باجي انا شايفين بصوا ادي الغرزة دي اللي دخلت فيها اهي الغرزة التانية اللي وراها اهي بصوا هنا اهي الجزء ده باخد الخيط بالشكل ده والخيط بلفه على الابرة وباجي في الجزء دوت اللي هو فيه الخط ده باجي في الغرزة اللي وراها اللي هي اهي بصوا الغرزة اللي وراها هنا اهي بس بدخل فيها من قدام كده وباخد الخيط واطلع 4 حلقات منزلقة واقفلها بالشكل ده. نعملها تاني علشان ناخد بالنا. الغرزة اللي وراها اهي هنا شايفينها اهي عملتها بخيط اهو كبير عشان انا هبقى واضحة معاها في الصورة اهي اهي الخلفية والامامية. بدخل جواها كده وباخد الخيط على الابرة واخد الخيط على الابرة تاني واجي الغرزة اللي وراها اهي اهي شايفينها هي دي اهي دي الغرزة دخلت فيها ودي الغرزة اللي وراها. باجي فيها كده من قدام هنا اهو وادخل واعمل ادخل فيهم واعمل منزلقة. تمام. اعمل تاني اهي دي الغرزة هي اللي دخلت فيها اجي في اللي وراها اهي بدخل فيها بالشكل ده وباخد الخيط على الابرة بلف الخيط على الابرة وادخل بيه في الغرزة اللي وراها اللي هي دي بس اهي وادخل واعمل كده. تمام. اهي الغرزة اللي وراها برضو اهي شايفينها فين اهي ادخل اخد الخيط وفي اللي وراها هنا اللي هي دي اهي باخد كده من جوه واعمل ايه بالشكل ده
واقفل ومنزلقة. ممكن كده عايزة ابرة اكبر من كده كمان. باجي هنا في الغرزة الاخرانية اهي الغرزة اهي، هي الغرزة دي واحدة، بدخل فيها كده واعمل غرزة حشو. تمام. بطلع 1 2 وبلف الخيط وبدخل في الاولانية هنا، بعمل غرزة الحشو وبلفها مبكملهاش، وباجي اخد الخيط والغرزة اللي وراها هنا اهي، وبعمل غرزة بالشكل ده جمعهم، بقفل بمنزلقة اهي الغرزة اللي وراها اهي، اخد الخيط بالشكل ده، الأربعة معايا اهي، واللي وراها 4 حلقات وبقفل. اخد الخيط واللي وراها وبقفل بمنزلقة، باخد الخيط ادخل فيها بالشكل ده، باخد الخيط واللي وراها اهي وبقفل بمنزلقة بالشكل ده. وفي الغرزة الاخرانية اهي باخد الخيط اهي، الغرزة الاخرانية اهي، شايفين بدخل فيها ازاي، وبعمل غرزة حشو. تمام. 1 2 بلف الخيط وادخل اول واحدة بالشكل ده، ادخل اخد الخيط وادخل كده، وبعدين ادخل مع بعضيهم بغرزة كده اهي، الغرزة سهلة يا جماعة جدا، مبتدئين بتبقى سهلة جدا. دي بتبقى اهي ادي شكل الغرزة اهي في الخيط الكبير اهو، بصوا واسعة، وادي شكلها اهي في الخيط الرفيع. طبعا شايفين الفرق في الغرزة واضحة، بس احلى طبعا في الخيط الرفيع، بيبقى شكلها شيك قوي ورقيق، بس تنفع ديت في البطاطين، بتبقى الخيط بتاعها كبير وبيخلص معاكي الموضوع بسرعة. طبعا لو استخدمتي الخيط ابرة رقم 8 اهي، ابرة رقم 8، بس كمان ممكن كمان تعملي اكبر من كده لان ضيقة، شايفين ضيقة الغرزة، فممكن تستخدمي كمان ابرة اوسع من كده، هتبقى اديكي واسع اكتر من كده. تمام. ان شاء الله يكون الفيديو النهاردة مفيد لينا، واستفدنا وعملنا غرزة حلوة للسكارف بتاعنا اهو. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخرى باذن الله، ومع تحياتي جيهان الانصاري.